اسمح لي. Bon، السلام عليكم. باش يكون على بالكم، on sait jamais يجيبوا لكم الصرف ولا. هاي لك 200 دينار، دخلت récemment للجزائر. هذه مدرحه، شوفوا ال reflet. هذه راهي bien métal، ما باش من métal. هذه راهي شغل قصدير داير. شو الحس؟ عندنا احمد زبانه. شوفوا، ما يجوش les traits تاع وجهه، ما يجوش واضحين هكذا. Même la date، شوفوا la brillance تاع la pièce. En même temps شد لي حاجة هكذا خو. شوفوا في على ال côté كيفاش تجي gravée وفيها des traits ومغرافيه 200 دينار ونجمه. Par contre هادي تاع شناوه، تاع la Chine، هادي مدرحه. تجي simple. هاي لك تجي simple وفيها نقرات صغار، زعما soi-disant هادو. شو بحال هذاك. هادو شو يسموهم؟ L'étoile. L'étoile، زعما une étoile هادي. هاي 200 دينار، même تجي مطبوعة شغل بواحد الطريقة ماشي normale. هاي ليك شو la brillance، même ماشي imprimée في بلاصتها. 200 دينار تجي واضحة بزاف par rapport 200 دينار normal تاع l'original. هاي ليك هكذا، on sait jamais يجيبوكم الصرف، لازم تقلبوا بياسه ببياسه. هاي ليك même l'écriture تجي واضحه، زعما خارجه بزاف. هاي ليك même شو la couleur تاع ال métal والحس تاعها ماشي كيف كيف. هاك وهذه الاصليه، الصوت تاعها شغل ثقيل. Par contre هاي ليك قصدير شغل ماشي كاع بياسه تاع الصح. هاي.